الله لو ما فاطمة لا قاع كون لا سما ولا شمس وقمرها. الله لا شمس وقمرها. الله الدين بالحب ينبني الرايد لله يعتني خلي يتبع أثرها. الله خلي يتبع أثرها. الله الله شما أصلش ما أصوم ما أظن يكفيني حبها دين بلا يحبها راح يبطل ديني. ما أريد دنيتي ظلمة غايتي لومه وقفتي يم باب الزكية يم باب. الله بالمحشر نجاتي وأجمل أمنياتي بالمحشر نجاتي وأجمل أمنياتي. دنياي خدمتك مولات الزكية.